من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فطغى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما السائل فلا تنهر ووجدك وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.